مش ساهل. تو زدت نطلق. مشيت انا ماشي في بالي الجلسة هذه مش باش يكون حاضر الطرف الاخر، باش يقول لي هيا برا مش نطلق وكا. حسيلو قضية جات مخر، قعدت نستنى لبرا. عرفتوا البرا هي الليل تاع الطلاق كلها تنسى مشاكلك تنساهم. وانا عرفتهم ديما نمشي مهنت الصباح ومش راقده بالكدا وكل شيء. دخلت محليم والله محليم اللي يخدموا في المحكمة، والله مش محكمة، قصر العدالة سمي ربي. محليم هكا يعاونوني ومحامين وكل شيء. مشيت دخلت نلقى حسيلو برشا عبيد برشا مشاكلهم. عملت صعبة مع واحدة، احنا مصفين كنا كل واحدة مشكلتها. انا مشكلتي مفضوحه من غير ما نحكي لهم، عاد انتم تزيدوا تحكوا لي انا ما شاء الله على لاي. عملت صحبه مع واحدة باش تطلق من شكون؟ من شخص يعيش مني. وي قلت يا ربي هذه الدنيا صغيرة ولا للدرجة هذه، معناها تحب تفيقني ولا تحب توعيني ولا شنو الحكاية؟ مني عاي قسما بالله خذيت نمروه من اصحاب نخرجوا غدوه مع بعضنا، طالقين كل خارجين مع بعضنا غدوه. من برازيل، مش من بيرو، من برازيل. حسيلو قعدنا تحكي لي تحكي لي تحكي لي تحكي لي، نسينا القضية بتاعتنا وحنا نسينا نحكي لنا بعضنا. هذيك صحابتي ولات محلاها وكل شيء. بعد ما صحتي قالت لي البرازيل نمشي لها، قالت لي ما تخوفش، معناها حكيت استنى حكينا على برشا حكايات. قالت لي يمشي وما تخوفش وما تسمعش كلام العباد وانا عشت فيها درا شنو درا شنو، وحكينا وحكيت لي. فما راجل بجنبي طفل، احنا من القلق ولينا كنا نحكيو مع بعضنا. انا اترشقت ما نجمش نسكت، ما نجمتش من كثر ماني قلت له انت مرتك ظهري طلقتك هي وانت عامل فيها. قلت له المسنجر بتاعك ياسر مع باب البنات يا خاي، ساعة كاملة من قلق فيك. وانا هو شد التليفون هكا، شد التليفون ومسنجي كله بنات هكا، مسنجري هكا بنات. قلت له يا خاي يا خاي معبيه بنات مسنجريك، عندها الحق طلقتك ولا انت؟ قال لي والله ليه، قال لي تو بنحكي معاه. لطف يا ربي، قلت له لطف يا صاحب اللطف، لطف صلي عني بيرخ شوية. قلت له هكا برشا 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 عبيد حسيلو. خرجت لبرا نلقى مسكنه كالاستاذ، لا يسخفوني انا والله، عاملين مظاهره قال ما فهمتش مظاهرتهم مش كيفاش بالضبط. المهم يعوضوا 27 سنة ولي تعوض 15 سنة. نسي سخفوا والله، سخفوا نسي السيد واللي هكا واللي هكا. ان شاء الله ربي معاهم والله، ان شاء الله ربي معاهم، ان شاء الله ربي معاهم. به نكمل حكيكم. مشيت دخلت للجلسه نتاعي، قالت لي هذا جلسة الصلح. قلت لها بالله طلعت وانا قاعدة كترملي في الصلح بالله، انا بطالبه مصلحة مش صلح. اش من صلح؟ انت هذا هو القانون، هذا هو القانون. كي يبدا مش واصلو حاسيلو يبدا يمعطل فيك ودرا شنو، ما يحبش، ما باش تتعوض، باش تعاود جلسه اخرى، فهمت؟ عملوا لي جلسه اخرى والله تعذبت والله. اما الحمد لله الحمد لله بيسعى بجو، وليت عملت صحاب غادي نمشي ديما نطلع عليهم.